السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. نشبت أزمة بين نادي نهضة بركان والسلطات الجزائرية بسبب اهتزاز بعثة الفريق في مطار الجزائر. بحسب موقع هيسبور، فإن السلطات الجزائرية صادرت أمس بعثة الفريق المغربي فور وصولها إلى المطار بسبب حمل قمصان الفريق لخريطة المغرب كاملة. يعني السبب راجع إلى أن الفريق المغربي دار خريطة المغرب كاملة بالقمصان ديالو. وأشار التقرير إلى أن لاعبي الفريق المغربي محتجزين لما يقارب 5 ساعات في مطار الهواري بومدين في انتظار قرار السلطة الجزائرية. وأوضح مصدر من نهضة بركان لموقع سبور سبب، حيث قال أنه طلبت منا السلطات الجزائرية عدم دخول أراضيها بالأقمصة الرسمية للنادي بحجة أن عليها خريطة بلاد المغرب، ولا زلنا حتى الآن ننتظر القرار الذي يتم اتخاذه في الموضوع. وأكمل طلبوا منا تغيير الأقمصة، وهذا أمر غير منطقي، وأحيانا إخفاء خارطة بلدنا الذي من كرة القدم، وهذا أيضا غير معقول ولا مقبول. شوف معي يا خوتي وصلت بنا الدرجة حتى لهاد الوقاحة بأن تمنع فريق أنه يدخل الأراضي ديالك على قبل قمصان فيها خريطة المغرب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.